بيكم فيديو جديد. معكم اسلام مندو. انا بتكلم عن اساسيات التصوير، والنهارده عندنا زوايا التصوير او ما هي زوايا التصوير. اعمل لايك وسبسكرايب ويلا بينا. الفيديو اللي فات اتكلمنا عن انواع اللقطات، في الفيديو بقى دوت هنتكلم عن زوايا التصوير. زوايا التصوير عندنا هنا بتتقسم لثلاث اقسام: افقيه ورأسيه ومائله. تعال اعرفك باختصار كده يعني ايه زاويه تصوير. زاويه التصوير ديت يعني مكان وضع الكاميرا، يعني انا بحطها من قدام كده، دي زاويه تصوير، زاويه اماميه. اقدر احط الكاميرا بالجنب وتجيبني، دي زاويه برضو، ومن هنا زاويه، من فوق دي زاويه، دي اسمها زوايا التصوير. احنا النهارده هنتعرف عليهم. وفي 3 زوايا رئيسيه عندنا اللي هما الافقيه والرأسيه والمائله. واول حاجه معانا في الزوايا وهي الزاويه الرأسيه. الزاويه الرأسيه معانا بتنقسم ل3: اي ليفل وهاي انجل ولو انجل. الاي ليفل ديت وهي زاويه بمستوى العين، بتبين ان الشخص طبيعي، ما بتديلهوش ايحاء لاي حاجه. تاني زاويه وهي الهاي انجل. الهاي انجل انك بتصور الشخص من فوق لتحت، او الكاميرا بتبقى عاليه والشخص بيبقى تحت، ودي بتبين ان الشخص ده قليل او بتقلل منه، او بتبين ان هو قزم او حجمه صغير. ليها امثله كتير. نيجي بقى عند تالت زاويه وهي اللو انجل. اللو انجل دي بتبين بقى ان بتتصور من تحت، وتبين ان الشخص دوت قوي مثلا، او الشخص ده طويل، او مثلا بتصور مشهد رعب والشخص مثلا بيزحف فبتجيب الزاويه من ناحيته. دي بالنسبه لل3 زوايا الرئيسيه. تعالى بقى ندخل على الزوايا الافقيه. الزوايا الافقيه هي الزوايا تبقى عاديه بس بتتصور من جوانب مختلفه. يعني في زاويه افقيه من الفرونت، فرونت دي من الامام، يعني زاويه طبيعيه عاديه جدا. زاويه السايد اللي هي بتبقى من الجنب بشكل عمودي. وفي السايد باك اللي الكاميرا تبقى من ورا بس بزاويه ايه، اكنك من ورا، نص ورا وقدام، بحيث انك تجيب ايه، جزء من شعرك وجزء من وشك. وفي الباك ده بقى بتصور ظهرك يا معلم، ظهرك بشعرك من ورا، جزءك اللي ورا بالظبط. كده اتكلمنا عن الزوايا الرئيسيه والافقيه. تعالوا نتكلم بقى عن الزوايا المائله. الزوايا المائله دي مش بتستخدم على طول، بتستخدم في حالات محدده، يعني حد سكران، في زلزال، الاوضه بتتهز، الكلام ده كله بتبدا تميل الكاميرا شمال ويمين عشان توصل للمشاهد ان الموضوع مش طبيعي، ان الموضوع الراجل ده سكران، او الراجل ده في زلزال، او في حاجه مش طبيعيه. وفي زاويه برضو اسمها زاويه الطائر او البيردز فيو. البيردز فيو ديت بتبقى بالدرون او من طياره مثلا بتصور، دي بتصور بشكل عمودي مثلا على فوق مدينه، او تصور الشخص من فوق، او عربيه او مطارده. وبكده عرفنا زوايا التصوير الافقيه والرئيسيه والمائله. ما تنساش تعمل لايك، سبسكرايب، اتفرج على الفيديو اللي بعده عشان تستفيد اكتر. ولو عندك سؤال او اي استفسار يا ريت تسيبه في كومنت تحت. ودلوقتي احب اختم الفيديو بكلمه لا اله الا الله.